باي. شحال بروكولي؟ بروكولي 37. زلي وحده. انا نعسو فيك منها. وحده تشوف. طاك خارج. اي راني برا، راني برا. شحال؟ زلي تشوف، زلي هذه. سامي سامي سهر راني ليه. هاك. cerise شحال؟ cerise، tomate cerise. الله يحفظك. اه اخر ما كانش لا سهره فيها. مخلط، لا مخلط ريو. الله يحفظك ياسين. ياسين سلامة حاجة تليفوني ويقول اسمح لي ولدي. واه سمحي لي الحاجة. عبدو هاي صاحبي، هاي بطاطا شحال راهو؟ 9500. 9500. 9500. لا لا صرفت وشريت نولي عند خويا ولا الله يحفظك صحيح. مالي رادي هنا ثاني. ها شحال راهم les radis؟ 15000. Oui. Mais c'est la même chose. ما شاء الله بلادنا فيها كل شيء محاينك. Oui ما شاء الله. شي توربو خفاف. ايا نهبطوها انا على بالك كي ندخل ال marché هنا ما نخرج، فاهم؟ منا غير ال boucher وصوالح وكلشي. J'espère que ça va vous faire plaisir ce petit tour. دايرين باللي Oui. Dieu qui existe. يامنوا بالله ويشركوا به. ولا الشرك يمشي. Alors عندنا الفاكهة après. C'est fini pour 22 000. سيبينيكو مسمل الرقة كلشي كاين، كلشي كاين. راه هذا اللي يبيع التومو اللي مدارين ديالي تمر هنا تاع الصديقية. Bon اش غادي نديرو؟ غادي نديرو une petite pause ونطلعو نديرو فيها قهوة بوخفاف. كاينة واحد القهوة هنا، قهوة تاع 1000 روح تشوف. Et après OK، ومن بعد نطلعو نشوفو شوية تاع حوت. خاطر اللي فاتت لقيت crevettes royales ب 260 ولا مش شحال قال لي، على بالك بديتها ماشي ما كانش عندي الوقت. كيما دروك نروح وانا غادي نعاود نولي بوخفاف معليش نشري، فاهم؟ بصح باش نديها ونقعد ندور بيها وكلشي، دار ندي معايا la glacière زعما في خاطري ون oui bon. طوابل تاع الدخان كيما مازال كاين. فيها شوية تعرف علاش بغيت ندير شوية une pause، بغيت ندير pause parce que علاش الحوت دائما تدير شوية retard. عندو معنا قهوة ريحه من كنت مريح لداخل ومن بعد خرج برا الدخان قتلني الدخان يا بحالنا. ليدي زاد هنا رانا في الحي الصديقيه côté لي منا. باش بغيت نوريكم، بغيت نوريكم داك صبرت شوف، ها هو داك ال fumé اللي قلت لكم تاع 37000. هذا مادامه يقعد مادامه يولي مليح، فاهم؟ او كيما دروك راه شوية جديد شوية خضر. غادي انا ما نهضروك ما نحلاش دروك ناكلها دروك، خليه يقعد au moins واحد 10 jours 15 jours ولا يقضى بروحه، هذاك نحله. تاع كي يجيب الموطارد وكلش مع فيه الحرور وكلش avec la moutarde با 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 مو. الساعة تشير راه 11:10. غادي نخلو الأسعار تهود شوية. خاطر الحوت وكلشي على بالك كي تكون شوية صبحيه يبيعوا شوية غالي، بصح كي تقرب 12 يعرفوا بلي الحوت mais هذا c'est un conseil, n'importe quel marché, n'importe quelle ولايه, n'importe quel. راني نخمم، راني نقول لكم تخمام تاع les DZ. الصباح toujours مزير روحه مول الحوت، بصح كي تجي 12، كي dépasser 12 وكلش الاسعار تهبط، فاهم؟ Alors انا je fais exprès باش نخلي الاسعار تهبط. راني مريح ندير قهوه، نسي نقصر معاكم، ما كاش ما نبعث لكم فيديو ولا، فاهم؟ Après نهود ندير un petit tour تما في ال marché تاع الحوت، نشري تانيك شوية تاع فواكه عند الحانوت هذاك تاع اللي يبيع فواكه هنا في الصديقيه، شوية تاع بطيخ. كون نلقاو داك الدلاع هذاك نسيو واحدة دلاعه، علاش لا؟ oui راه كنا نستيكي صوالحي، ندخل ال salade frisée تاعي هنايا ولا نرفدها في يدي، parce que déjà ça y est, déjà ال sac à dos عمر راه فيه صوالحي. OK، هاي la salade frisée تاعي، شوف كي مستيكيه، même تيتي وفيفي يموتوا عليها. والبروكولي تاني 35000 au lieu de 40000، هادي وحده كيما هكا 22000 جاتني. سيد دوك نولي نعطيه 2000 تاعه parce que ما كانش عندي الصرف، كانت عندي 40000، تاع 40000 رد لي، قال لي لا، كيما قال لك لا صرفت وليت عطيتني صحة فيها في الخير، ولا ما صرفش عطيتني الله يسمح دنيا واخره. انا ما نبغيش نخلي لو كان 1000 فرنك، والله العلي العظيم لو كان 1000 فرنك نردها، ما نبغيش نخلي دراهم في رقبتي، صوالح الناس تاع الناس. مورا ما كيتوش البارح كانت 20000 تاع امين، قعدت نحسب امين كي صرات خدامني، كان مع امين تما ولا famille تاعه ولا مش هاك يجيه، دار لي الزيتون، قاعد يحط لي في الزيتون زيتون زيتون، انا ما ديتهاش، خلصت مش عارف قال لي 60000 ولا مانيش عارف. كي جيت للدار، bon هاني قعدت نمونطي في la vidéo، après كي قعدت نمونطي في الفيديو حتى شت بزياده، رحت حليت ال sachet تاع الزيتون، قعدت نحسب ها شحال ها شحال ها شحال ها شحال، لقيت داير له 20000. الجمعة كي روحت هاد الخطرة تاع امين خويا، هايا راني داير لك 20000 خويا، هايا 20000 تاع ها حقك خويا، حق الناس غير الناس، jamais ندي حق الناس، انا ندي غير حقي خويا. هادي هي. هادو بكري كانوا طوابل كيما هكاك، donc c'est fini. مازال كاين نشوف فيها هنايا. سيو نعطوها بكري. اما نلحق غير على هضر كي نولي نلحق على ال train، نلحق على البوس تاع قلت لك البوس، نلحق على ال train تاع الوحدة غير 10 تاع تلمسان، au moins نروح منا نكون 12 ونص نكون في la gare. OK، ننزل في la gare، تجيني قريبه للدار ونربح 30000، ربح 33000، راك فاهم. دروك نولي على نولي بال train، c'est mieux.